إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. نمرو اش عاوتاننا دالة حدودية مع ليكسبونونسيال. طبعا غنختارو الدالة الحدودية هي اللي غنخرجو لها الاشتقاق، والإكسبونونسيال هو اللي غنخرجو له الدالة الأصلية. إذا بقى عندكم شي مشكل فشني كنختارو ديك الساعة نوريكم واحد الطريقة. تواصلوا معايا نشوفو شي طريقة، نوريكم واحد الطريقة كنعملوها باش نعرفو شكون اللي غنحملوه الدالة الأصلية وشكون اللي غنعملوه الاشتقاق. من الأحسن تعلمها لراسك، لأنها تعلمتيها لراسك غتبقى مرسخة مزيان. إكس أس 2 زائد 1 غنعملو له اشتقاق هو طبعا جوج إكس، واشتقاق والدالة الأصلية د ليكسبونونسيال جوج إكس كيفما قلنا ليكسبونونسيال د أ إكس الدالة الأصلية ديالو هي ليكسبونونسيال د أ إكس على أ. إذا ليكسبونونسيال جوج إكس على جوج. حنا قلنا الحصة الفيديوهات اللي فاتو علاش الدالة الأصلية هيدا، لأن جوج هادي خصها تكون هنايا، بما أنها مكايناش كنقسمو عليها. متفقين؟ علاش خصها تكون جوج هنا؟ لأن اشتقاق جوج إكس هو جوج، حنا مكايناش هنايا إذا غنقسموها. شرحت دابا غير داكشي اللي قلنا في الحصص اللي فاتو، الفيديوهات اللي فاتو. هنايا عاودت لك يبقى السهم نفسو إي دو إكس في دو إكس، الدالة الأصلية يعني كنعملو معقوفات ناقص القاعدة تكامل إي فتحة دو إكس في دو إكس. هنا طبعا هاد جوج هادشي مع هاد جوج غتبقى لي إكس إكسبونونسيال جوج إكس، حذفت. طبعا غنعوضو بالأعداد اللي عندنا، واحد أس 2 هو واحد، واحد زائد واحد جوج، لإكسبونونسيال جوج في واحد هي إكسبونونسيال أس 2 ناقص واحد هي زيرو زائد واحد هي واحد، إكسبونونسيال أس صفر هي واحد على جوج ناقص، وهادي خليتها نفس حساب جوج. هادشي اللي مع جوج غتبقى لإكسبونونسيال أس 2 ناقص واحد على جوج ناقص صفر واحد إكس لإكسبونونسيال جوج إكس. لاحظوا معايا هاد إكس لإكسبونونسيال جوج إكس حنايا باش نحسبو واحد لإكسبونونسيال أس أو أس واحد الدالة ضروري خصو يكون حداها إي فتحة ياك. لاحظوا معايا هنا مكاينة لا إي فتحة لا والو، هادي ماشي إي فتحة، إي فتحة يعني هي جوج، معندناش جوج عندنا إكس. كاين اللي يقولي أستاذ غنضربو في إكس ونقسمو على إكس، أو كاين فحال هيدا، كاين اللي كيقول فحال هيدا، ولكن هادي غنخرجوها بجوج تكاملات، وبجوج تكاملات بأجزاء، يعني هذا بيدو تكامل بأجزاء. غنحسبو هاد الجي هذا. طبعا كيفما قلنا شكون كنختارو الدالة الأصلية وشكون كنختارو اشتقاق. كنختارو اشتقاق دايما ملي يكون عندي دالة حدودية مع ليكسبونونسيال كنختار نعملو اشتقاق هو الدالة الحدودية لأن كتصغر الدرجة ديالها، و ليكسبونونسيال كنختار دالة كنختارها باش خرج لها الدالة الأصلية ديالها. طبعا إكس غنخرج لها الاشتقاق ديالها إي دو إكس، كنكتبو إي دو إكس تساوي إكس، إذا أو بريم دو إكس تساوي واحد. كما قلنا قبيلة أن الدالة الأصلية د ليكسبونونسيال جوج إكس دايما هي ليكسبونونسيال جوج إكس على جوج. طبعا أنا شرحت لكم علاش، لأن هنايا خصنا ضروري جوج، هنا معندناش جوج إذا كنقسمو عليها هنا. السهم ديالنا كيمشي من أو فوا في، أو ضرب في ناقص أو فتحة في في، أو في في هي إكس ليكسبونونسيال جوج إكس على جوج ناقص واحد في ليكسبونونسيال جوج إكس على جوج هي ليكسبونونسيال جوج إكس على جوج. وما تنساوش دايما هنا عندنا معقوفة وهنا عندنا تكامل، ضروري تخرج هادشي لراسك باش تهضرو مزيان، ضروري. طبعا غنعوضوه بواحد
واحد في الإكسبونونسيال أس 2 على جوج ناقص صفر في الإكسبونونسيال صفر على جوج ناقص واحد على جوج. وهنا هاد واحد على جوج خرجتها برا التكامل. قلنا باش كما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتو باش ما تأثرش علينا في التكامل ديالنا. الإكسبونونسيال أس 2 على جوج ناقص صفر. هنايا صفر في واحد على جوج هي صفر، إذا غتبقى لي واحد على جوج كما قلنا تكامل ديال الإكسبونونسيال جوج إكس هو الإكسبونونسيال جوج إكس على جوج. هنا عاود نعوض بالعدد واحد يعطيني الإكسبونونسيال أس جوج على جوج ناقص القاعدة الإكسبونونسيال زيرو على جوج. هنا كنضربو في واحد على جوج غنشرو في ناقص واحد على جوج ناقص زائد ناقص واحد على جوج أس 2 على جوج البسط البسط والمقام في المقام أس 2 على 4 وناقص ناقص زائد الإكسبونونسيال زيرو هي واحد واحد في واحد واحد جوج هي 4. إذا حنا حسبنا جي غنكملو الحساب بأش. نرجعو لهنا نشوفو أش أشني كتساوي. حسبنا جي هو هادي هي هادي غنعوضو دابا في أش قيمة جي. أش هي أس 2 ناقص واحد على ناقص واحد على جوج ناقص جي هي هادي ها هي كتبتها هنايا. غنعوض جي بالقيمة ديالها غنشار ديك الناقص ناقص زايد ناقص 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 زايد ناقص زايد ناقص. وطبعا نوحد المقامات بالعدد 4. هنايا نضربو في 4 نقسمو على 4 نضربو في جوج ونقسمو على جوج وهنايا غنضربو في جوج ونقسمو على جوج. 4 أس 2 ناقص جوج أس 2 زائد أس 2 هي 3 أس 2 ناقص جوج ناقص واحد هي ناقص 3. غنشركو كلشي في مقام واحد. نمشيو للمثال الأخير هو هكا. هو تكامل من زيرو ل بي إكسبونونسيال إكس كوسينوس إكس دي إكس. هادي أول مرة نشوفوها. هنا ملي تجيك الإكسبونونسيال إكس مع الكوسينوس إكس حاولو تجربو راسكم وحاولو تختارو مرة الإكسبونونسيال إكس هو لي غتخرجلو الاشتقاق ومرة كوسينوس إكس هو لي غتخرجلو الدالة الأصلية وشوف شنو يوقع لك. لأن هنا تقريبا كيتشابهو يعني فحال وضعت الإكسبونونسيال إكس هي لي غنخرج لها الاشتقاق فحال وضعت كوسينوس إكس هي لي غنخرج لها الاشتقاق. هنا أنا عملت لك كوسينوس إكس هي لي غنخرج لها الاشتقاق. تينا حاول تعمل شي حاجة لراسك وشوف. اشتقاق الكوسينوس إكس كما شفنا حاولو تعقلو على ديك الدائرة ديالنا. الاشتقاق في منحى عقارب الساعة يعني الكوسينوس إكس غيعطينا ناقص سينوس إكس مزيان. والدالة الأصلية لإكسبونونسيال إكس عطينا إكسبونونسيال دي إكس كتبقى نفسها. الدالة الأصلية لإكسبونونسيال كتبقى نفسها. إذا السهم ديالنا كيبقى نفسو إي دو إكس في دو إكس ناقص الفتحة إكس في دو إكس. غنكملو. طبعا كما قلت لكم إي دو إكس في دو إكس كنعملو لها معقوفة ديالنا وناقص القاعدة والانتيغرال تكامل من زيرو بي في فتحة دو إكس في دو إكس. طبعا هنا غنعوض بي كوسينوس دو بي هو ناقص واحد إذا ناقص الإكسبونونسيال دو بي عاود هنا كوسينوس زيرو هي واحد والإكسبونونسيال زيرو هو واحد إذا غتبقى لي ناقص وهادي ناقص القاعدة إذا ناقص واحد زائد على الزائد لأن هنا ناقص في ناقص سينوس دو إكس الإكسبونونسيال دو إكس. وهنا نزول الأقواس. لاحظوا معايا سينوس دو إكس الإكسبونونسيال دو إكس مكنعرفو عليهم حتى شي قاعدة. إذا هذا مكاملة بالأجزاء للمرة الثانية. غنخرج أل نحسب أل ديالنا غنختارو إي دو إكس هي كما اختاريتي باش تقدر تخرج لك. كما اختاريتي هنايا كوسينوس دو إكس هو اللي غتخرج له الاشتقاق هنا سينوس دو إكس هو اللي غتخرج له الاشتقاق. اختاريتي الإكسبونونسيال دو إكس هو اللي غتخرج له الاشتقاق
هنايا تخرج ليكسبونونسيال، هتعمل ليكسبونونسيال دو إكس ولا تخرج له اشتقاق، فين إلا خرجتو غتخرج لكم صحيحة. إذا كما قلنا اشتقاق سينوس دو إكس دايما هو كوسينوس دو إكس. شوفوا الخصائص، مع عقارب الساعة اشتقاق سينوس دو إكس هو كوسينوس دو إكس. السام ديالنا يبقى نفسو إي دو إكس في دو إكس ناقص إي فتحة دو إكس في دو إكس. طبعا تكامل سينوس دو إكس لإكسبونونسيال دو إكس ناقص تكامل مزورن بي كوسينوس دو إكس لإكسبونونسيال دو إكس. غنعوضو سينوس ديال بي هو صفر، صفر لإكسبونونسيال دو بي، و سينوس ديال زيرو هي صفر، صفر لإكسبونونسيال ديال صفر لي هي واحد، ناقص، لاحظوا معايا هذا ماشي هو كا ديالنا، هذا هو كا، إذا هنايا صفر، صفر ناقص صفر، إذا ألاس ديالنا هي ناقص كا. لاحظوا معايا هنا أن كا تساوي لإكسبونونسيال ناقص لإكسبونونسيال بي ناقص واحد زائد أن، هنا عندنا أل تساوي ناقص كا، إذا هذه على شكل حل نضمة. عندنا جوج المجاهيل هنا، ولكن المجهول الرئيسي عندنا هو كا، إذا معندناش نقدرو منقولوش نضمة، نقدرو نقولو معادلة، و أل عندنا هي ناقص كا. إذا شحال نعمل كيما كنعملو النضمة لنعوض أل في المعادلة واحد، خرجنا أل هي ناقص كا، إذا نعوضو ناقص كا في هاد المعادلة واحد. إذا كا المجهول ديالنا هنايا هو كا، كا تساوي ناقص لإكسبونونسيال بي ناقص واحد، و أل عندنا هو ناقص كا، إذا ناقص، نرجعو المجاهيل للطرف، إذا كا زائد المجهول ديالنا كيما قلنا هو كا، كا زائد كا ناقص كا رجع للطرف للطرف ترجع زائد كا، إذا كا زائد كا هي دو كا تساوي ناقص لإكسبونونسيال بي ناقص واحد. إذا حنا المجهول ديالنا هو كا جوج، غترجع للمقام الاتجاه الآخر الطرف الآخر، يعني كا تساوي ناقص لإكسبونونسيال بي ناقص واحد على. شكرا على التتبع ديالكم، وإن شاء الله نخرجو التكامل الوطني 2019 الدورة العادية فيديو لي ماشي.